كوكو لي زامي صافا لاباس كي درتو مزيان. اليوم جيت لكم واحد الفيديو جديد. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم. جبت فيديو ديال غنهضر على الناس اللي يديروا ليستيا. ان شاء الله كاين بزاف اللي كيديروا ليستيا مور الباك، سورتو الناس اللي ما كتكونش جايبه مونسيون ولا ما كيكونش جايب المعدل ديالهم كيخليهم انهم يديروا لي زيكول زعما سوبيريور. وكاين اللي كيكون كيفضل يدير ليستيا وكيكون دايرها في راسو انه يشد ديبلوم صافي باش يمشي يخدم، ما كيكونش عنده نفس طويل باش يقرا. انا حاول ان شاء الله في هاد لا فيديو هادي نهضر لكم على لي برونش اللي كاينين في ليستيا، وشنو الناس اللي تقدر دير ليستيا او لا ليتيا. شنو هو الفرق بين ليستيا وبين ليتيا؟ كلهم كيتقراو في بلاصه واحده، ولكن كاين فرق في الدبلوم اللي كتعطيك. دونك ليستيا فيها كاين فيها تكنيسيان سبيسياليزي، وكاين فيها تكنيسيان، وكاين فيها كاليفيكاسيون، وكاين فيها سبيسياليتي. دونك فيها ربعه ديال لي نيفو. الوغ بالنسبه للتكنيسيان سبيسياليزي كيقراو فيها عامين، وخص عامين. انا نحاول نعطيكم دابا غير شحال ديال السنوات اللي كتقرا في شاك نيفو، في شاك هي هذيك شاك نيفو. ولكن من بعد غنعطيكم شنو خص يكون عندك باش تقرا فيهم. الوغ بالنسبه للتكنيسيان سبيسياليزي كتقرا فيها عامين، بالنسبه للتكنيسيان كتقرا فيها حتى هي عامين، بالنسبه للكاليفيكاسيون كتقرا فيها 15 موا يعني 12 شهر و3 شهور، يعني عام و3 شهور. بالنسبه للسبيسياليتي كتقرا فيها عام. واحد الحاجه اخرى غادي نقولها لكم بالنسبه لهاد 2 وهاد 15 موا وهاد انو، راه كيكون فيها داخل ستاج. بحال دابا مثلا تكنيسيان سبيسياليزي كتكون العام الاول خلاص كتقراه عادي، من العام الثاني كيكون عندك واحد 2 موا دو ستاج في وسط العام، على حسب واش يطلبوا منكم في وسط العام ولا كيطلبوهم في الوسط ولا في التالي. وبالنسبه لكذلك الكاليفيكاسيون حتى هما كذلك كيكون عندهم لي ستاج. الحقيقه ما عرفتش شحال من شهر كيكون عندهم ستاج، وكذلك بالنسبه للتكنيسيان حتى هما كيكون عندهم ان ستاج. وبالنسبه حتى للسبيسياليتي ستاج كديروا في شي اونتربريز، كتقلب عليه نتايا، كتدي واحد الورقه من ليستيا كيعمروها لك وكدوز ستاج ديالك، وفي التالي كتجي والبروف كيعطيك كدير رابور دو ستاج على حسب داك 2 موا اللي دوزتي، والبروف كيعطيك النقطه. وكيكون مرات يجي عندك ستاج باش يشوف واش كتحضر ولا غير كتسمى بانك داير ستاج والسلام. دونك غنهضر على التكنيسيان سبيسياليزي. التكنيسيان سبيسياليزي كيديروها الناس اللي عندهم الباك، يعني اللي ما عندوش الباك ما يمكنش يدير سبيسياليزي تكنيسيان سبيسياليزي. العمر خصو يكون ماكسيموم تكون عنده 30 عام. وفاش كتبغي تدفع كاينين بزاف ديال لي برونش، على حسب شنو لا برونش اللي بغيتي تختار في التكنيسيان سبيسياليزي، لا بالنسبه للادبيين ولا بالنسبه للعلميين. المهم لي برونش كاين ريزو انفورماتيك، كاين ديفلوبمون انفورماتيك، كاين جيستيون دي زونتربريز، كاين سكرتاريات هي كاينه سبيسياليزي حيت كاينه حتى في التكنيسيان عاديه، كاين الكوميرس، كاين باتيمون، كاين بزاف لي برونش. الحقيقه انا حتى ان شاء الله الفيديو جاي وندير لكم نحاول ندير لكم فيديو خاص غير بلي برونش ديال ليستيا. سمحوا لي مشى الفلاش. غنحاول ندير لكم لي برونش اللي كاين في ليستيم، حيت واحد الورقه يكون فيها بزاف فاش كتمشيو فاش كتكونوا غادي ليستي كيعطيوها لكم وانتم كتختاروا. كاين اللي كيكون ديجا عارف من الدار كيقرر شنو هي لا برونش اللي غادي يدير. وبالنسبه نهضر دابا على التكنيسيان خص كيدخلوا له غير الناس اللي عندهم غير نيفو باك، يعني وصل للباك ولكن ما نجحش. الناس اللي كيكونوا وصلوا للباك وما نجحوش كيكونوا دوزوا الباك المره الاولى، المره الثانيه ما نجحوش، ما توفقوش، كيبغيو يديروا دبلوم. ولا كاينين الناس اللي كيكونوا دايرين لافاك ومع اون باراليل كيديروا تكنيسيان كيبغيو يزيدوا شي دبلوم معاها. كاين شحال من واحد كنعرفوا دايرين هذه القضيه. بالنسبه للتكنيسيان كذلك لاج خصو ما يفوتش 30 عام ماكسيموم. وداك لاكسي لي فيليير ديال التكنيسيان حتى هي كتكون بلي كونديسيون على حسب لا برونش اللي كتكون عندك فيها النيفو باك. حتى بالنسبه للتكنيسيان سبيسياليزي، يعني مثلا الا كنتي كان عندك ديبلوم د الباك، كان عندك ديبلوم د الباك في مثلا في سيونس اكس،
يعني كتكون علمي، يعني غتختار غير لي برونش ديال الناس ديال العلوم. ما يمكنش تكون ادبي وغتمشي دير مثلا الريزو ولا غادي دير ديفلوبمون، ما يمكنش، غتلقى صعوبه بزاف. بحال دابا الادبيين كيكونوا كيديروا مثلا الكوميرس، كيديروا واقيلا حتى لا جيستيون دي زونتربريز هي كيديروها. المهم على حساب لي برونش وعلى حساب شنو الفيليير اللي كنتي داير في الدوزيام باك. حتى بالنسبه للتكنيسيان كياخذوا بعين الاعتبار. يعني مثلا انا عندي نيفو باك وبغيت نمشي ندفع ليستيا، غادي نختار لا برونش على حساب الفيليير اللي كنت فيها في الدوزيام باك. الا كنت سيونس غادي ندير على حساب سيونس، ولا كنت لاتر غادي ندير على حساب لاتر، ولا كنت ايكونومي غادي ندير على حساب ليكونومي. بالنسبه للكاليفيكاسيون، كاليفيكاسيون خص تكون عندك كيديروها الناس ديال التاسعه. الناس اللي وصلوا غير التاسعه، كيكونوا واصلين التاسعه وكيبغيو يديروا شي ديبلوم، كيمشيو لليستيا كيدفعوا كاليفيكاسيون، يعني كيتسمى كاليفي. العمر خصو يكون ماكسيموم 30 عام، والمينيموم خص تكون عنده 15 عام. يعني قل من 15 عام ما يمكنش يديرها. خصو يكون على الاقل كتكون عنده 15 عام في العمر. ممكن يمشي يدير ديبلوم ديال كاليفيكاسيون اللي قلت لكم فيه 15 موا. هاد 15 موا كيكون فيها ستاجات. وبالنسبه لي فيليير دابا نعاون ان شاء الله كما قلت لكم قبل في فيديو جاي غادي نقول لكم شنو هما لي فيليير اللي كاينين في كل نيفو. بقات لنا سبيسياليتي، سبيسياليزاسيون، كيقولها سبيسياليزيون نيفو سبيسياليزاسيون. هذا كيديروه الناس اللي عندهم 6. هما اللي كيكونوا كيديروا هاد النيفو. لاج المينيمال خصو يكون حتى هو 15 عام، والماكسيمال هو 30 عام. يعني ما يكونش عنده كبر من يكون عنده 30 تكون 31 32 ما غاديش يتقبل في الاستيا. ولا اقل ما يمكن في العمر هو 15 عام. كيكونوا بزاف ديال الدراري كيكونوا خارجين من الستة وكيبغيو والديهم يديروا شي ديبلوم. المهم شي ما يبقاش بلا حتى زعما ما عنده حتى حاجه، حتى هما كاين في ليستيا. وخلاص بالنسبه للخلاص كيخلصوا واحد الحقيقه انا كنت هذه واحد 4 سنين ولا 5 سنين، المهم كيخلصوا واحد 750 درهم بالنسبه سبيسياليزي. بالنسبه للتكنيسيان دابا نشوف لكم شحال تيخلصوا. المهم كيخلصوا واحد المونطو في الاول العام صافي، وكيقولوا كيطلبوا منكم تجيبوا طابليه خاصه بالليستيا وخلاص. كتقراو البوليكوبات، اليو اس بي كتكون عندك ديما. خص يكون عندك بيسي الا كنتي داير لي برونش ديال مثلا ديفلوبمون ريزو ولا حتى جيستيون. المهم بيسي خص يكون عندك البيسي وصافي. وكيكون اكزامان، كيكونوا دي موديول في وسط العام، اي فان موديول وسط العام. يعني كتقرا موديول كدوز الامتحان ديالو، كيكون حتى لي كونترول. مي ليكزامان ديال التالي العام هو اللي كيكون عليه البورسونتاج كبير. كيكون تيوري وكيكون البراتيك. دونك كيكون تيوري كيكون عليه 40%، والبراتيك كيكون عليه 60% باش هكا كيكمل 100%. وعاد كيزيدوا داك لي فان موديول ولي كونترول. مي هذوك لي فان موديول ولي كونترول ما عندهمش تاثير بزاف اكثر ما هو كاين بزاف في ليكزامان باساج اللي هو ليكزامان التالي، هو اللي كيحكم عليك واش غادي تنجح ولا ما غاديش تنجح. والاستيا فيها واحد الحاجه ما فيهاش مثلا جبتي 10 انت غادي تنجح، جبتي 9.5 كيعطيوك كراشتي. يعني راشتي كتطلع وانت كيتسالك، سينو كتسقط وكتعاود العام ازيرو. يعني الاستيا ما تحاولوش تستهنوا بها، حتى هي راه صعيبه، حتى هي قاصحه، لانها اوتو فورماسيون. الاستاذ ما كيعطيكش كلشي، كيعطيك المعلومه خصك انت تمشي تقلب عليه. هذا هو الديفو ديال الاستيا، هو انك ما كتاخذش المعلومات كلها. يعني ماشي بحال في الليسي كيقرا لك الاستاذ ويشرح لك الدرس ويدير لك التمارين ويعاود عاوتاني يديك لي سيغي وعاد كتمشي دوز الامتحان. هو كيعطيك بوليكوب ديال الموديول، مثلا الموديول جو سي با شي موديول شي سميه كما كانت ما عرفتش، مثلا لانفورماتيك كيعطيك موديول مثلا دياغنوستيك دان بيسي ولا بحال هكا، ولكن انت هو اللي خصك تمشي تعمق فيه وتمشي تقرا مزيان وتفهمو، لانه هو ما يعطيكش كلشي. بالنسبه للتوقيت، التوقيت ديال شويه صعيب. بون انا كيجيني شويه صعيب. اللي صعيب فيه هو انك تقرا 5 سوايع في النهار، و5 سوايع ما كتكونش مفرقه، كتشدها من 8 حتى ل1. يعني فاش كتدخل مع 8 يعني غتخرج مع 1. يلا كتاخذ استراحه مع ديك 10:30 كتخرج تستريح وعاوتاني كتكمل. هذا هو اللي صراحه اللي فلسطيه شويه قبيح، هو هذا التوقيت ديالهم. بالنسبه لابسونس، شحال من واحد كيسولني على لابسونس. بالنسبه لابسونس كيديو على لابسونس بزاف. ليستيا كتبغي الحضور
يعني الا غيبتي النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، النهار الرابع كون اكيد انهم غادي يعيطوا لك، غادي يقول لك جيب شي شهاده، شي شهاده ولا شي حاجه بانك انت غايب. شنو هو الجيستيفيكاسيون ديالك؟ يعني ماشي غادي تقول غندير ليستي وما غاديش نبقى نحضر بحال لافاك. هي ماشي بحال لافاك. لافاك تمشي ما تمشيش، ماشي سوقهم فيك، حتى كتجي دوز الامتحان في الثالث العام، في الثالث سيمستر. اما ليستيا لا، ليستيا خصك ضروري تحضر، خصك ضروري اسيستي، وسينو غيطلبوا منك جيستيفيكاسيون ديال لابسونس. دونك هذا ما كان بالنسبه لليستيا. الفيديو الجاي غادي نحاول نشوف لكم لي سبيسياليتي اللي كاينين، ونحاول نهضر لكم على كل وحده وشنو هي لافونتاج ديالها وشنو هما الافاق ديالها وشنو خص النيفو اللي يكون عندك. وما تنساوش الفرنسي ضروري خصها تقراو الفرنسي، يعني الدراري اللي عندهم فرنسي ناقصه قراو الفرنسي، لان كتقراو كلشي لي موديل بالفرنسي، وشحال من واحد كتجي القضيه صعيبه لانه ما كيفهمش الفرنسي بزاف. دونك اللي نوصيكم عليه هو الفرنسي. حاولوا تامليو راسكم في الفرنسي، تقراو الفرنسي مزيان باش تفهموا حتى السؤال وتفهموا الامتحان شنو داكشي علاش كيدور. هذا ما كان، و بون كوراج، الله يوفقكم وشكرا، الله يعاونكم.